صباح الخير. شكون اللي كيعجبو هاد الخرشوف بلدي؟ راه شوف داك الخرشوف، وريها في الكاميرا. خرشوف بلدي الخوت، داك المشوكه اللي تيحماقوا عليها العيالات، كتكلوا من اليديدات. هذا اللي كيحماقوا عليها العيالات، كتعذبهم في اليديدات، ولكن بلديه زوينه. تحياتي. السلام عليكم الاخوان، مرحبا بكم في فيديو جديد. واحد ال commande الاخوان، واحد المتتبعه ايطاليا فيرونا، اخت ديالنا والصديقه ديالها. ان شاء الله بجوج في دقه واحده ان شاء الله نصيفطو واحد البيدو الزيت ان شاء الله، والشريحه المعجونه وقرقاع، تومه، بالبوله، كاين الزيتون، راس طل الزيتون كحل الخوت، والتخليطه. غنشوف ديك التخليطه د العشوبه الخوت كلها، والتمر ما نساوش الجزائر تا هو راه. المهم هادي التخليطه والخرشوف هادو اللي وريتكم في الفيديو تكون ان شاء الله في الاول الخرشوف. وتحياتي للحباب، تحياتي للجاليه، واللي بغى شي حاجه راه النمره تكون ان شاء الله صندوق الوصف. ومرحبا بالجميع، اوروبا كامله كنصيفطو ان شاء الله، وحنا كنجمعوا الاخت، وتحياتي ليها والله يسر الامور. كنساليو ال commande، كنعبروا الميزان فيه 16 كيلو 800. ما كيضربش 800، كيضرب على 16 كيلو. الله يسخر وبالصحة والعافية. الأخت كارطونة دار السيد، ها l'agence، ها هو اللي ديما كنصيفط مع الإخوان أوروبا. هما الخوت اللي بغى شي حاجة مرحبا. إيطاليا إن شاء الله عرفتي هاد الليلة. الله يسخر وبالصحة والعافية ومرحبا بالجميع. ديالنا الإخوان بالي، وهانتم ها الزيت هيا جات أخوت، الزيت الخوت مليحة. ها الخيرات هاد الله سبحانه وتعالى. هاد boîte 10 يترو، هادو ديال 5 يترو، املو، قريقات. اللي بغى شي حاجة يتواصل معنا للرقم. قرقاع قرقوب كاين، قرقاع كاين، زبيب. هانتوما الخوت الزيت سلعة جات، اللهم بارك. اللي بغى الزويته مرحبا، الاصيلية والحرة الخوت، وطاحنين على يدينا ما شارينش. انا الخوت الميزان ووفوا الكيلو والميزان، الميزان راه garantie معانا. اللهم برع ماكلة ودهنة. انا خوت حنا كنخويو البوطة زيت الاصيلية مباشرة. مرحبا الخوت، زيت صافية ما فيها لا خواد لا تخت لا تخليطة لا والو، الجودة والمذاق واللون والختورية. والثمن ديال الدراوش 85 درهم. يلا الخوت، زيت التزاوية المليحة اليدوية. ما ننساوش صحاب 2 يترو، تا هما راه كاينين حقهم ويترو. مرحبا.